السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة شيوات لمياء إياد. اليوم غادي نقدم لكم في هذا الفيديو طريقة تحضير عصير الحامض المنعش والبارد اقتصادي بمذاقين مختلفين ديال العراضات والمناسبات. ما نساوش دائما التشجيع بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب. ودابا نبقاو مع المقادير وطريقة التحضير. عندنا في المقادير واحد حبة ديال الحامض حجم كبير اولا جوج حبات ديال الحامض حجم صغير. عندنا كأس عصير الليمون، تقريبا جوج ليمونات معصرين، وعندنا لترو ديال الماء بارد، وعندنا سكر سنيده. طريقه التحضير: غادي نهز حبه ديال الحامض وغادي نقسمها على جوج. غادي نوريكم الحامض اللي مزيان خاص يكون اللب ديالو مقارنه مع الجلده خاص تكون جلده رقيقه باش ما يطلقش داك المروره. ملي كتكون الحامضه الجلده ديالها غليظه كتطلق المروره في العصير. دابا غادي نقسم الحامضه لطريفات باش نحيد ليها العظم ديالها. انا الحامضه كنت مجمداها من قبل. هذه طريقه زوينه باش نحتفظوا بالحامض. ملي يكون الحامض عندكم كثير غسلوه واحتفظوا به في المجمد، هكاك ديروه في واحد البلاستيكه وخبوه في المجمد. فوقاش ما احتاجيتوه وجبدوه داك الساعات كيبقى مده اطول، كيبقى يمكن نحتفظوا فيه الطريقه كذلك في رمضان. كي دابا قطعته غادي نحيد ليه العظم ديالو كما كتلاحظوا. بعد ما قطعته حيدت ليه العظم ها هو صافي. دابا غادي نهز كاس ديال الخلاط الكهربائي، غادي نخوي فيه الحامضه ديالي، وغادي نزيد عليها كاس عصير الليمون. كما قلت لكم جوج ديال الليمونات عصرتهم، وغادي نزيد عليهم سكر سنيده. سكر سنيده على حسب الذوق ديالكم. انا غادي ندير 5 ديال المعالق، ومن بعد غادي نذوق الى جاني ناقص حلاوه ونزيد داك الساعات. المهم على حسب الذوق ديالكم. صافي انا درت 5 ديال المعالق ديال السكر سنيده. صافي وغادي نزيد الماء. انا تقريبا ندير نص كميه، نص لتر ديال الماء، ونطحن. صافي غادي نسد الخلاط الكهربائي ونبدا نطحن. صافي غنطحن العصير مزيان حتى كيطحن الحامض وكيتسحق. صافي بعد ما طحنت الحامض مزيان وتسحق ليا، غادي نهز واحد الاناء وغادي ندير فيه الصفايه باش نصفي فيه داك الحامض. نصفي العصير ديالي كتلاحظوا كيكون تسحق مزيان. صافي غادي نصفيه بالصفايه بواحد المعلقه، غادي ندوزو في الصفايه. صافي وغادي نخوي داك الماء اللي بقى ليا، غادي نخويه فوق الصفايه باش داك البقاء داكشي د العصير اللي بقى يهبط حتى هو كذلك، يبقى تسمك غير داك الباقي اللي يمكن نلوحو داك الساعات. كاينش مشكل. كما قلت لكم ضروري الحامضه تكون الجله ديالها تكون رقيقه باش ما يطلقش بداك ديال المروره في العصير ديال الحامض. صافي وها العصير ديال الحامض ديالي واجد. ها هو العصير الاول، مذاق الليمون والحامض. ودابا نبقاو مع الطريقه الثانيه والمذاق الثاني ديال العصير الحامض. عندنا في المقادير واحد حبه ديال الحامضه حجم كبير كذلك، وعندنا واحد حبه ديال الفرماج مثلث، عندنا يطرو ديال الماء يكون بارد، وعندنا سكر سنيده. كذلك غادي نهز واحد القطاعه وغادي نقطع الحامضه، غنحيد ليها داك الروته ديالها، وغادي نقطعها باش نحيد ليها داك العظم كما درت مع الحامضه الاولى. كما قلت لكم كتلاحظوا الحامضه عندي انا اللب كما قلت لكم
والجلده رقيقه. صافي غادي نقطعو كما قطعت الحامضه الاولى وغادي نحيد العظم. دابا غادي نهز الكاس الخلاط الكهربائي وغادي نخوي فيه الحامض ديالي، وغادي نزيد عليه داك الفرماجه مثلثه غير حبه واحده، وغادي ندير السكر سنيده. انا دابا غادي ندير 7 ديال المعالق، لحقاش الحامض بوحدو كيكون حامض. في الاول درت 5 المعالق لحقاش الليمون اصلا حلو. كما قلت لكم نتمنى لكم الاختيار في المذاق ديال الحلاوه كما بغيتو. ممكن تضيفوا حتى اكثر ديال السكر سنيده. دابا غادي نخوي الماء، غادي نخوي نفس الكميه ونعاود نطحن العصير بالخلاط الكهربائي. صافي غادي نطحنوه باش يطحن مزيان باش نصفيه صفايه كذلك. صافي بعد ما طحنته مزيان غادي نهز واحد الاناء غندير فيه الصفايه باش نصفي فيه العصير. صافي كنخويه، صافي نهز واحد المعلقه وندوز بالصفايه باش يهبط لي العصير كله. صافي وداك الماء اللي بقى لي غادي نخوي فوق الصفايه كما قلت لكم باش نهبط كاع داك العصير اللي بقى لي في الصفايه. تقريبا بحال نفس العمليه ديال الجزء الاول ديال العصير، وهذا طريقه الجزء الثاني. صافي وها هو العصير ديالي واجد. كما كتلاحظوا ها هو واجد. صافي غنديروه يبرد ونقدموه بالصحه والراحه. وها هو الشكل النهائي من بعد ما برد. كنقدموه بالصحه والراحه، كنقدموه للعائله والاحباب في جميع المناسبات والعراضات بشكلين مختلفين. الشكل الاول بالليمون والشكل الثاني بالفرماج. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتجربوا هذا العصير، وما تنسوش دائما الاشتراك في القناه وتشجيع بالاعجاب. ونتلاقى مع وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.